اليوم بسم الله على بركة الله غادي نوجدوا الصفوف بحال اللي كنا رمضان هذا وعلى الابواب. وان شاء الله هذه هي التحضيرات، يعني في كل دار مغربيه راه كيوجدوا هاد التحضيرات اللي كل واحد على شقد وكل واحد حسب الاستطاعه ديالو. كاين اللي كيدير بزاف، كاين اللي كيدير القدر الاخر المقادير قليله، كاين المهم كل واحد على حسب الطاقه ديالو. انا اليوم عندي وجدت 2 كيلو ديال الطحين، طبعا بعد ما تحمرات، لان انا ديتها الفران ديال الحومه باش تحمرت لي. كيعجبني داك الريحه د العواد، داك كطيب على خاطرها كيتحمر احسن ما كتحمريه في الدار على البوطه. انا كيعجبني هكاك. واللي ما عندهمش حداهم شي فران د الحومه ولا بامكانه يديرها على البوطه، حتى هي كتجي زوينه في المقله هكا على البوطه، حتى هي كتحمر مزيان. غير انا كيعجبني اللون ذهبي، ما كيعجبنيش يكون غامق لونه. عندي غادي نحتاج لهاد الصفوف ان شاء الله يطرو نص ديال الزيت المائده، وعندي نص كيلو ديال الزبده تكون جيده، ما ديروش لي مارغرين. الزبده تكون جيده من النوع الجيد، طبعا ماشي الزبده ديال البقر ولا زبده بلديه، لا كتعطي من بعد كتعطي واحد الريحه بحال السمن في الصفوف ملي كيطول لنا. الوغ تاخدي الزبده من النوع الجيد، وكان نخليوها تذوب. كنديروا فيها قبيصه ديال الملحه، انا بحال العاده قلتها لكم وكنعاودها، قبيصه الملحه، وكنخليها كتذوب. ملي كتذوب كنستيو داك الرغوه اللي كتكون من الفوق باش ما كديرناش الحمض ديال الصفوف ديالنا. وطبعا حتى ملي كنبغاو نستيوها كنخليوها تبرد شويه ونبغاو نستيوها باش نخلطوا الصفوف ديالنا، راه كنحيدوا من داك، نحاولوا ما امكن داك الماء اللي كيبقى لنا في الاخر ديال اللبن ولا ديال الاخر ما يدوزناش في الصفوف باش ما يحمضناش الصفوف. الوغ بحال اللي كنا نص كيلو ديال الزبده، زلافه كبيره ديال السكر كلاصي. انا ما كنستعملش السكر بزاف لان ما كيعجبنيش الصفوف حلو بزاف، ما تنساوش كناخذوهم مع اتاي ولا مع شي مشروب. الوغ كنبغى يكون شي شويه ناقص. عندي قلت لك مع 2 كيلو، قلت لكم مع 2 كيلو ديال الدقيق اللي طبعا حمرناه وغربلناه وحيدنا منه داك الحبيبات اللي كيكونوا. احتاجيت معاه كيلو ديال اللوز، طبعا مغسول ومفرك ومقلي وهرمشناه. وعندي كيلو ديال الجلجلان، نص كيلو مطحون ونص كيلو هكاك بقى حبوب بقى واقف. وعندي القرفه، نحتاج 3 المعالق ديال القرفه كبار، 2 معالق النافع كبار، معلقه ديال حبه حلاوه كبيره، وواحد العشق صغير ديال المسكه حره، واحد الكوزه كنحك منها هي شويه لان الا كانت كثيره اولا راكم عارفين كتنعس، ثانيا كتدير المروريه في الصفوف. انا كنحك غير شويه. المهم ان شاء الله نبداو على بركه الله، نبداو نوضعوا داك المقادير الجافه ديالنا في الصفوف في الطحين حتى تمتزج، وعاد ان شاء الله نبداو نخلطوا. انتم معايا؟ الزهر، هي نسيت ما قلت لكمش الزهر، كاس ديال ما زهر. انتم كتشوفوا الزبده دابت، هي ما كنخليوهاش تغلي باش ما تجيناش الريحه ديال داك كتطلق ريحتها مزيان وكت بحال اللي تحرق لنا، لا كنخليوها غير كتذوب. هانتوما كتشوفوا نحيد داك الرغوه اللي من الفوق، نحيد داك الرغوه اللي كتكون من الفوق. الوغ بدا معاكم. هانتوما راه درت عشق ما عامرش بزاف، داكشي علاش زدت شويه. هادو هانتوما النافع، درت 2 عواشق النافع وعشق ديال حبه حلاوه والقرفه، وما عندي تماك 3 ديال المعالق. غير انا العشق عندي كبير، نتوما هذاك العشق ديال الطعام 3 ديال المعالق منه، 3 المعالق ديال طعامه القرفه، 2 معالق النافع، معلقه حبه حلاوه.
والكوزه محكوك منه شويه، وشويه ديال المسكه حره، وكاس ديال ما زهر. كنا كنخلطوا هاد المقادير الجافه حتى تمتزج كامله مع الطحين. انا كنقول له السفوف، كاين اللي كيقول زميطه، كاين اللي كيقول له سلو. نتوما عارفين المغرب ديالنا الحمد لله متنوع، لا من ناحيه الاقتصاد ولا الطبيعه ولا اللهجات. الحمد لله المغرب ديالنا غني. الوغ دابا كنضيفو اللوز ديالنا اللي هرمشنا، اصلو كيجي رائع، كيجي فيه غير القوام. كاين اللي كيزيد فيه دوك زريعه الكتان، كاين اللي كيزيد فيه يلان، ولكن انا اللي كنفضل هكا سفوف، يعني السفوف الاصيل ديالنا المغربي. وراه هاد السلو مع الجلجلان مع داك راه هما مكملين، يعني داك الاوميغا 3 اللي في الجلجلان، داك الزيوت ديال الجلجلان ولا ديال اللوز، هذيك مفيده بزاف بلا ما نضيفو حتى اضافات اخرى. ناخذوا السفوف ديالنا المغربي الاصيل القديم اللي خلاو لنا جدود ديالنا، كيجي رائع. دائما اللي دق سلو ديالي يقول لي، لا في العائله ولا في الجيران ولا في الصديقات، كيقولوا لي السفوف ديالك زوين. كنعطيهم الاخر، ولكن كيقولوا لي لا ديري لنا، طالبيني يعني مرارا، كيقولوا لي دير شي قناه باش نستافدوا كاملين. والحمد لله القنوات كثيره وحنا كنساعدوا بعضياتنا وكل يعني ونستافدوا من بعضياتنا. والانسان من حده في الدنيا الحمد لله هو كيتعلم، وبنيتاتنا اللي كيكونوا كيقراو كيكونوا مشغولين بقرايتهم وبدراستهم، وان شاء الله كيدخلوا على البيت الزوجيه القفص الذهبي. الوغ يشوفوا معنا ويستافدوا، وغير يتبعوا بهاد لي زيتاب، هاد المراحل، وان شاء الله غادي يستقلهم غزال وغادي يتعلموا. هانتوما بحال اللي قلنا قبيله، حنا كنستيو كنحيدوا هاد الزيت، داك الرغوه اللي كتبقى لنا فوق ديال الزبده كنحيدوها كامله كنستيوها. ومني كنصفيوها في شي صفايه، راه حتى الا بقاو شي شويه، الا بقى راه كيبقى في لاصق في الصفايه، كيبقى من الفوق في الصفايه. استغفر الله. نتوما ها حنا كنحيدو كلشي، وغادي نخلطو نخويو شويه بشويه. طبعا راه بردات، راه خليت الزبده والزيت حتى بردو، وعاد غادي نبدا نخوي شويه بشويه وانا كنخلط الطحين. انا بالنسبه للدقيق ديالي، بالنسبه للطحين ديالي، راه قدني بحال اللي قلت لكم اطر ونص ديال الزيت ونص كيلو ديال الزبده، بزلافه كبيره سكر كلاصي. كاين الطحين اللي ممكن يحتاج اقل، وكاين اللي ممكن تقدري تزيدي على هاد المقادير، تزيدي شي كاس ديال الزيت والزبده تقدري تزيدي. هانتوما كتشوفوا السفوف ديالنا، هذاك هو القوام النهائي ديالو. وراه ما كيجيش، انا كندير هذا القدر هذا ديال الزيت والزبده، راه ما كيجيش ميدم بزاف، وما كيجيش ما كيستيش الزيت من بعد، ما كيجيش ناشف، كيجي حساب نيشان، يعني نفس المقادير كيجي هو هذاك. ان شاء الله يا ربي ندوزو رمضان بالصحيحه والهنا، واللي مريض الله يشافيه، واللي كيتسنى شي غايب الله يجيبو على خير مع هاد الكورونا، مع هاد كوفيد 19. ان شاء الله يا ربي تحيد علينا هاد البلاء، وندوزو رمضان في احسن حال يا ربي، وتاكلوه ان شاء الله بالصحه والراحه. وانا متاكده غادي تجربوه. انا دائما كنبغي شي حاجه ديال الدار، وشي حاجه مغربيه اصيله، وشي حاجه ديالنا قديمه. راه ما كاينش ما احسن من الحاجه ديالنا الاصيله القديمه. قال لك جديد والبالي لا تفرط فيه. حنا ان شاء الله ما نفرطوش في تقاليدنا، ما نفرطوش في اصالتنا، وبالصحه والراحه ان شاء الله. وسمحوا لي لا طولت عليكم، وما تنساوش تعاونوني باللايك وتضغطوا على جرس التنبيهات.